لاكشمي، لاكشمي، ليكا دورغا. لاكشمي، معقول اختنا الجريئة القوية واقفة هون لحالها؟ بيصير هيك؟ أنا وأختك سارفاتي دورنا عليكي بكل البيت وما كنا نلاقيكي. لاكشمي؟ سارفاتي، سارفاتي، أنا كنت حابب خبرك عن شي كان لازم تعرفيه. أنا الحقيقة سارفاتي، بترجاكي تسمعيني مرة واحدة. أنت؟ شو عم تساوي هون؟ شو ما عرفت إنه الخطبة انتهت؟ أنا كنت بس. بس شو؟ ها؟ ما تغديت وقت الخطبة؟ ولا أنت ناوي تضل وقت العشاء كمان؟ هو أنا كنت رح روح. وما تروح؟ هاد شو كان عم يساوي هون؟ حاسسني قلبي إنه في شي مانو مزبوط. لاكشمي؟ معقول ضلني عم دور عليكي؟ بترجاكي تسامحيني أختي، أنا ما طلع بإيدي إنه أمنع هالخطبة. ما بعرف ليش البنت كذبت وما قالت الحقيقة. الله يخليكي سامحيني. انتي حاولتي وما خفتي، وهالشي مانو قليل. لاكشمي، أنا ما بيهمني مين رح أتجوز، المهم تكون عائلتنا مبسوطة بهالزواج. مو قررنا إنه تكون سعادة العيلة بتهمنا؟ وهالشي ما رح نغيره هلأ. وطالما أبي وخالتي اختاروا لي شريك لحياتي لحتى ارتبط فيه واتجوزه، معناتها حدا جيد. بس يا أختي بجوز يطلع هذا الشخص، ممكن يكون شخص جيد ومو مثل ما نحن مفكرينه. لاكشمي، ليكو.